السلام عليكم خواتاتي خوتي خواتاتي، كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وصباحكم مبروك. لان الصباح هذا اليوم بغيت نشارك معكم اليوم فيديو زوين الصراحة. شاركت معكم يعني الروتين ديالي اشنو درت من الصباح. اليوم البنات، اليوم الجمعة، شاركت معكم هذا la vidéo هذا، ان شاء الله يعجبكم. هنايا الصباح نضت غسلت وجهي و ايوا غسلت لولدي وداكشي، راكم عارفين الصباح. وهنايا جيت للكوزينه باش ندير المسمنات. ها نتوما يعني déjà عجنتو، ودابا انا تنقرصو هكا مسمنات مربعين، كيجي غزال البنات. نتمنى يعجبكم ان شاء الله. المهم هذه هي البنات، هذه هي المقله المفضلة ديالي كطيب ليا مسمن مزيان، ما قدرتش نتخلى عليها. كاينين وحدين شريتهم صراحة ما عجبونيش في المسمن. هذه هي المقله المفضلة عندي، كتصرع المسمن الصراحة، كتطيبو مزيان. وحيت كنت جربت شي مقالي شريتهم هنا صراحة ما مزوينينش. وصافي البنات، هذا هو المسمن ديالي، ها نتوما ان شاء الله يعجبكم. كنبغي نشارك معكم الروتين ديالي شنو درت وصافي، هادشي اللي كاين. هنايا كاين الحليب حتى هو نغلي باش ندير قهيوه. انا كتعجبني قهوة الصباح، يعني بعض المرات كندير اتاي، واليوم قلت ندير القهوة احسن ليا. ايوا نتمنى ان شاء الله البنات la vidéo يعجبكم، وان شاء الله نكون خفيفة على قلوبكم. هنا المسمن ديالي هو كيطيب. هنا البنات المسمن انا اش كندير في العجينة ديالو، كندير غير شوية د الملحة وواحد شوية ديال السكر، تقريبا غير نص معلقه صغيرة ديال السكر، صافي هادشي اللي كندير، والماء ويتعجن مزيان يتدلك. وهذا هو الفطور ديالنا، نتمنى يعجبكم. هنايا كرواسون واودي ال petit pain، وهنا الزيتون. ايوا هذا هو المسمنات ديالي، نتمنى يعجبوكم، وكيجي مقرمل وخفيف. المهم البنات حنا يلا فطرنا دابا. المهم البنات شكون بحالي، انا كيعجبني واحد الحاجة الصباح، هو الزيتون الكحل ديال المغرب والخبز السخون، هذا هو اللي كيعجبني مع قهيوه. بصراحة البنات الصراحة الزيتون الكحل زوين، هذا راه كاين عند محل مغربي هنايا، اللي بغاة يمشي لعنده ولا نعطيه العنوان ديالو، الا ما كانش يعرفو نعطيه العنوان ويمشي عنده. راه عنده داكشي كاع ديال المغرب، الورقة ديال البسطيله عنده، الزواتن يعني على الاشكال، عنده الهريسه، عنده داكشي كاع ديال المغرب. المهم دابا يلاه فطرنا. نتوما راجلي راه كلا المسمن كيعجبو، كي جاك مسمن مغربي ممتاز. ايوا شتي، هو اصلا كيعجبو الماكلة ديال المغرب، كيحماق عليها. لا لا واحدة الاكثرية كسكسو، صح؟ تموت عليه الكسكسو. تسلم ايديك والله، كويس جدا بصراحة، هو الاكل المغربي كله كويس بصراحة. بالصحة والراحة. تسلم ايديكي. بالصحة والراحة. واش كتقولوا نتوما بالصحة والراحة بالمصري؟ تسلم ايديكي. تسلم. يلا المهم دابا شوفوا انا دابا شحال باش مزوجه بيه وما عارفاش تيقولوا بالصحة والراحة، لان انا راجلي كيفهم غير المغربية، كنهضر معاه غير بالمغربيه في الدار، ما كاينش المصرية، داكشي علاش. يلا المهم نكمل الفطور وانتم معايا. المهم البنات من بعد ما ساليت الفطور، جمعت راكم عارفين غسلت المعدة ديال الفطور. دابا جيت باش غادي جيت باش نوجد الغداء. اليوم بغيت ندير الكسكسو، اليوم الجمعة، يعني اليوم معروف بالكسكسو كلشي كيديرو. ايوا صافي يلاه لحتو دابا كيطيب. ما بغيتش الصراحة نشارك معكم يعني الطريقة، يعني ما كاينش شي واحد ما بلا ما نديرو، ما كاينش شي واحد ما كيعرفش يدير الكسكسو. المهم انا غير كنبغي نشارك معكم الروتين ديالي ديال اليوم، يعني شنو كندير وصافي. اما تبارك الله راه كلشي كيعرف يطيب، كلشي كيعرف يدير كلشي. ايوا هادشي اللي كاين. ومن بعد غادي نشارك معكم واحد الوصفة البنات كنديرها لوجهي، خطيرة، يعني انا كنديرها مرة في السيمانة، كتعجبني بزاف، زوينة، كتنظف البشرة. ومن بعد كندير واحد المرطب، الصراحة كنديرها غير مرة في السيمانة ماشي كل نهار. المهم غادي نشاركها معكم حتى هي وصافي. هادشي اللي كاين البنات. هانتوما البنات الدرة، شوفوا البنات. جمعت شعري. تيعجبني باش ندخل الكوزينة ندير شي درة على راسي. صافي، دابا ها نتوما اول كسكسو، ها هو الكسكسو كيطيب. يلا لحتو. دابا غادي نغسل شي مويعنات ديال هكا باش طيبتو داكشي، راكم عارفين. انا البنات من النوع اللي كنطيب شي حاجة بسيطة كنوسخ الماعن بزاف، ما عرفتش شكون اللي بحالي، ولكن ماشي مشكل، من بعد راه كيرجعوا ليا كنغسلهم، كيديروا ليا العقل. المهم كنطيب غير شي حاجة بسيطة خاصني نوسخ الماعن كلهم. ايوا صافي البنات، هادشي اللي كاين. يعني دابا تسناوني نلوح الكسكسو، حيت دابا يلاه لحت غير المرقه نتوما، يعني غير المريقه، مازال ما لحتش الكسكسو. عاد غادي نلوحو دابا ونقي الخضره. المهم غادي نشارك معكم اي حاجة، نشارك معكم ان شاء الله النهار ديالي كله كيفاش غادي يدوز ان شاء الله يا ربي. وصافي، هذه قريعه هانتوما قرعه، ما لقيتش البنات ديك، يلا غادي نغسلها دابا ونقطعها. ما لقيتش ديك القرعة المدوره، ما لقيتهاش، هذه هي اللي كاينه. ما عرفتش دابا قليل حتى في السوق، البارح مشيت للسوق ما لقيتهاش. المهم دابا يلا غادي نلوح الكسكسو يطيب ونرجع معكم. المهم البنات، من بعد ما غسلت مزيان الكسكسو هانتوما وخليته تنشف، عاد دابا صافي الطنجره ديالي راه هي طلعات. صافي عاد غادي نلوح دابا الكسكسو. نلوحو دابا يطيب هاد التفويره الاولى وصافي، هادشي اللي كاين. تنبغي نشارك معكم الغديوه ديالي البسيطة وصافي. انا دابا من بعد ما ساليت البنات النشاط غسلت الماعن وحكيت شي شوية هذا بواحد ال produit زوين كنشريه من السوبر ماركت. المهم غسلت المعينات ديالي وصافي، هادشي اللي كاين. وقطعت الخضيره هانتوما، ها هي الخضيره قطعتها. القرعة انا كتعجبني تكون هكا البنات، كتعجبني هكايا مدورة، تنبغيش نقطعها. وصافي هادشي اللي كاين. ها هو الكسكسو ديالنا كيطيب. او يلا عاودت ليه دابا الماء، عاودت ليه تفويره باش ندير ليه تفويره الثانية. والكسكسو ديالي وجاد، نتمنى يعجبكم. وهنا اللبن، يعني اللبن ضروري مع الكسكسو. هنايا كما تشوفوا انا راه الكسكسو ديالي راه ما تيعجبنيش يكون مستف، يعني هكا تيعجبني يكون مخلط الخضرة مع اللحم مع كلشي، كيجي بنين. ايوا نتمنى يعجبكم ان شاء الله. المهم حنا حطينا دابا كنتغداو غير انا وراجلي ووليدي، بارك عليا. واخا الكسكسو كيبغي الجماعة، ولكن حسن ليا يكونوا حدايا عائلتي احسن من شي حد اخر. المهم هنايا الوصفة اللي قلت لكم غنشارك معكم، اللي كندير انا مرة في الاسبوع هكا، كنختار نهار كنديروها فيها، يعني زوينة بزاف. كما كتعرفوا الكركم راه فيه فوائد بزاف، وانا هاد الوصفة الصراحة كنستعملها البنات، راه كنديرها مرة في الاسبوع، يعني ماشي كل نهار. رائعة رائعة للبشره. المهم عندي هنايا معلقه صغيرة ديال الكركم، ها نتوما ما غاديش نديرو كله، ندير تقريبا غير نص معلقه. هنا تقريبا جوج معلقات ديال الحليب، وهنايا العسل، هنايا عندي العسل. صافي دابا غادي نخلط هاد المكونات مزيان هنايا في الطاسه هادي، وعاد غادي نديرها. يلا خليكم معايا. صافي من بعد ما غسلت وجهي مزيان، ها نتوما يعني غسلته بالصابون مزيان باش يتنقى الوجه، ما يعني البشرة ديالك ما تبقاش ما يكونش فيها المكياج ولا شي حاجة. يعني غسلت وجهي مزيان كما تشوفوا. صافي وبديت ندير الوصفة ديالي. ها هي الوصفة الصراحة خطيرة البنات، انا كنديرها مرة في السيمانة ماشي كل نهار، حيت عاوتاني البشرة تبقى ديرها يعني هكا بقى ديري كل نهار بزاف، يعني غير جوج المرات على الاقل، جوج المرات يعني ديريها، راها زوينة هاد الوصفة هادي بزاف، وغير جربوها البنات. انا كنجربها في وجهي قدامكم، يعني حاجة مجربه ما تخافوش منها، ان شاء الله تعجبكم. المهم البنات من بعد ما تقريبا فات ديك. 10 دقائق، 15 دقيقة هكاك غسلت وجهي بالصابون مزيان. هانتوما كنتمنى ان شاء الله تعجبكم الوصفه. والصراحة الوصفة راها زوينة البنات، يعني الوصفة مجربه، ما ماشي انا جربتها في وجهي قدامكم، يعني ما تخافوا منها ما حتى شي حاجه، ديروها وردوا عليا الخبار. يلا دابا غادي نمشيو باش نوجد شي، سمحوا لي تفضلوا. المهم البنات، ما عرفتش علاش طفات ليا هاد الاضاءه، هي باش نحط التليفون كنصور وصافي. دابا غادي نمشي نوجد شي كيكه، يلاه معايا. غادي ندير كيكه عادية وصافي، نشربوا بها اتاي ال goûter. دابا هذا الوقت ديال ال goûter، نعمر اتاي وندير واحد الكيكه نشربوها مع اتاي. يلا يلا معايا. المهم هنايا بغيت نحضر كيكة يعني عاديه. هانتوما هنايا عندي كاس، نص كاس ديال السكر، هنا نص كاس ديال الزيت، كاس ديال الحليب، عندي هنايا 4 د البيضات. صافي هادشي اللي كاين. دابا هنايا حضرت ال Moulinex عشان مشيت مع المصرية باش ندير سميتو. زعما انا اللي شافني يقولوا راه كندوي بالمصريه، هو راه غير مغربيه. المهم دابا قلت لكم غادي نطحنهم دابا وهانتوما معايا.